السلام عليكم الاخوان. كما كتشوفوا الاخوان ال bassin ديالنا هو طيحنا التراب ديالو كامل. قبل ما نطيحوا الاخوان التراب دوزنا الميزان الكاواتشو باش ما يكونش مايل ال bassin، دوزنا ميزان الكاواتشو طيحنا التراب. علاش؟ لحقاش عندي لتحت ما مريقلش، لتحت عندي ما مريقلش، داكشي علاش حيت فيه الحجر. ها هو داك الحجر كما كتشوفوا هو يعني من تما ليه محجر، يعني راه خصني ندوز الكاواتشو على الحيط ونطيح الحيط مريقل عاد نعبر واش عندي في الغرق ديالي داكشي ولا لا. ملي دوزت الكاواتشو، ملي طيحت التراب وعبرت الغرق عندي واش مريقل ولا لا، لقيتو ما مريقلش. لقيت هنا هاد القنت هادي خاصها تقريبا مترو وشوية ديال الغرق، يعني راه هاد الحجر هذا كامل خاصو يتحيد. ليه خاصني فيه نص مترو، اللي ديك القنت اللي جبتها مريقله، يعني راه فيها النيشان داكشي اللي عندي في الغرق هو اللي عندي تما. هاد الحجر هذا الاخوان كيتقلع شوية بال godet من تحت، كيتقلع بال godet، ولكن علاش ما قلعتوش؟ شحال من واحد دابا غيقول لي علاش ما قلعتيش؟ لحقاش انا ضربت دويره هكا ما قلعليش حتى وصلت للباب تقريبا، عاد لقيت واحد الحفرة ودزت تحت منه كيتقلع. يعني خصني دابا نقلعو كامل ونلوحو لديك القنت ليه، ديك القنت ليه لانها هي اللي هابطة عندي الارض مايلة تما، ديك القنت هي اللي هابطة. كما كتشوفوا دابا حتى ال remblai راه تما عالي بزاف، انت غادي جاي حتى كتلقى ال remblai فيه شوية، يعني راه ديك القنت هي اللي هابطة. داكشي علاش خصني هاد الاخر كامل خصني نجرو لديك القنت هي اللي هابطة، وبحال قلتي الحيط فيها غيوسع، الحيط غيوسع فيها. ها انتم الاخوان ما عرفت واش الفكرة وصلت، لان صعيب انك توصل الفكرة باللغة ماشي ديالك، والاخر ما صعيب الحال شوية. ها انتم الاخوان الدري راه عطيتو كيحيد تما باش يكركب لديك القنت شوية، وغنديرو بزاف لهاد القنت، عاد نجيو لهاد القنت نديرو لها حتى هي شوية ضروري، لان القنات هما اللي خصنا نديرو لهم تراب بزاف. واللي عنده شي ملاحظة الاخوان يقولها لنا في التعليق، وكنتمنى انكم تبارطاجيو وديروا j'aime الفيديو، والاهم متابعه الصفحة الاخوان، لان المتابعة كتدعمنا بزاف. تحية لكم والسلام عليكم.